السلام عليكم مشاهدي موقع مولودية وهران حمري.net. السلام عليكم مشاهدينا، اليوم معنا هشام العقدي مباشرة باش يوضح على قضية لطالما دات حيز كبير في وسائل الإعلام، واليوم راح يوضح في هذه القضية عبر جريدة بولا. هشام السلام عليكم. السلام ورحمة الله ومرحبا بكم عندي في المنزل. هشام، أولا أنت موسمك الأول مع مولودية وهران، كيفاش لقيت أنصار مولودية وهران ونادي مولودية وهران ومدينة وهران هنا؟ والله العلي العظيم، والله العلي العظيم، والله العلي العظيم، أنا نقولها ونعاودها، jamais لقيت راحتي كيما لقيتو في هذا ال club. لعبت في الحراش، لعبت في النهد، لعبت في سطيف، لعبت في بلعباس، ولعبت مولودية وهران، ما لقيتش راحة كيما لقيتها لهنايا. الحمد لله كاين pression، ما نكذبش عليك، عشت ضغوطات، بصح كيما لهنا فريق كبير يقعد فريق كبير. على كل حال راني ما يخصني والو لهنا مع الإدارة تاع مولودية وهران واللاعبين و staff technique والشعب، كما نقولوا كاين اللي يحبك، كاين كما نقولوا. على كل حال هذه هي في partout، mais الحمد لله انا كما نقول ما نقدرش نرضي كاع الشعب. انا je préfère نعطي لهم هاد الاجوبة هذه. انا ما يخصني والو في مولودية وهران، وراني هنايا وراني كما نقولوا نلعب في مولودية وهران قلب ورب، والحمد لله je suis là باش نشمخ tricot، و je suis là باش نحلل دراهمي كيما كاع les joueurs اللي راهم يلعبوا في مولودية وهران، ما مشي يبخلوا على الانصار. على كل حال رانا في période ماشي سهلة وجزنا à côté. هي على كل حال اللاعب ما يقدرش يمد كاع واش عنده، خاطرش كاين ضغوطات، واني قلتها ونعاودها بلي مولودية وهران كبيرة كبيرة وكبيره علينا وعلى les supporters وعلى كاع كيما نقولوا على التاريخ تاعها يشد عليها. هشام، عرضوك في قناة خاصة ودرت تصريحات، هاد التصريحات دارت ضجة خصوصا عند ناس غليزان. Bon، السلام عليكم. Message pour انصار غليزان. انا نقول واحد النقطة نوضحها باش الناس ما تديش نظره عيان على هشام العقبي. انا انسان وليد فاميليا ولعبت في عده اندية وخليت بلاصتي نظيفة. نوضح واحد الحاجة لانصار غليزان، اللي بعض الانصار غليزان اللي انتقدوا عقبي وقالوا بلي ما تهدرش على غليزان. انا ما هضرتش على غليزان وشوهت السمعة تاع غليزان، انا كبرت بغليزان وقلت باللي n'importe joueur يلعب في غليزان ما عندوش l'entourage اللي راهو في الجزائر. انا قلت باللي غليزان فيها sport ديالك، concentration في terrain، الصلاة، العبادة والدار، بصح autre chose كيما Alger وغليزان ماشي كيف كيف. هذه اللي حبيت نوضحها. و Alger n'importe joueur يجي ل Alger وكان يلعب في autre club ماشي سهلة. انا صرات لي والحمد لله، كل واحد يعرف روحه واش ربما ناس غليزان ما فهموش التصريح تاعك، كانت هناك مغالطة. شوف، على كل حال انا فيديو هذا اللي تاع الجزائر تيفي اللي طلقوه، شفتو شحال من خطره. نعاود نوضح ونوضح ونوضح، انا ما رانيش نشكي، واللي يشكي يشكي ربي، وما رانيش خايف ونخاف من ربي الحمد لله. هادو الانتقادات كاين ناس اللي فهمت ال message وكاين اللي فهمته غلط. انا راني قلت باللي سريع غليزان ولا ولاية غليزان كبرت بها، ما طيحتش بها، ما قلتش غليزان فيها ملاهي وفيها الخيمات ولا فيها حاجات اللي يدوك دعاوي الشر. انا قلت باللي غليزان ناسها يهضروا عليها، تاريخها يهضر عليها، ماشي عقبي اللي يهضر عليها الانسان البسيط. انا راني وصلت ال message لهادو الانصار غليزان ونقولها ونعاودها، سمحوا لي الا غلطت في حقكم، وما كاش اللي ما يغلطش الا المسامح كريم، وغير ربي اللي ما يغلطش. وانا ما غلطتش في حقكم، كبرت بكم، ما طيحتش بكم، وما يغلطوكمش بعض الانصار يغلطوكم ويقولوا باللي عقبي يستهزأ بغليزان. ولاية كبيرة، ولاية اللي ما يقدرش يهضر عليها هذا الانسان البسيط، التاريخ تاعها يهضر عليها. حسب المعلومات اللي راهي عندنا، على بالنا باللي اتصلت بمرزوقي وتكلمت معه فيما يخص هذه القضية اللي اثارت الكثير من الجدل. واش تقولنا في الاتصال تاعك مع والله غير الحمد لله مزية كاين بعض اللاعبين، والحمد لله 48 ولاية جميع club عندي علاقة وتيدة مع لاعبين في الملعب، بنقول لك خارج الملعب ما عنديش زميل لاعب الحمد لله. اللاعب مرزوقي هدايا عيطوا لي عليه، عيط لي عليه الخضاري عادل، باش نوضح للناس باللي عيط لي joueur على جالو. قال لي وشنو التصريح اللي قلته في الجزائر تيفي. انا على كل حال مرزوقي لاعب كان في غليزان وجا مولودية الجزائر، جاي يخدم. باش ياكل القوت ويخدم على خبزته ويخدم على دارهم. انا ما انتقدت مرزوقي، وماشي انا اللي انتقد مرزوقي، وماشي لاعب اللي ينتقدوه، لاعب خالوق، لاعب وليد فاميليا. جبت ال numéro تاعو، راهو على كل حال داير الكود. بعث له message، عيط له، حبيت نوضح له الصورة من جهتي، ما نوضحش الصورة من جهة من جهة واحدة اخرى. انا مرزوقي message ليك انت يا خويا، انا ما انتقدتكش وما هضرتش عليك وما قلتش باللي مرزوقي تاع دعاوي الشر ولا مرزوقي يلعب في مولودية الجزائر، يدور في سيدي يحيى ولا يدور في النوادي تاع اللي يدوك l'entourage اللي ماشي مليح. الحمد لله الناس تهج عليك، وكاين معايا لاعبين اللي لعبوا معاك في غليزان يشهدوا عليك، منهم طيب بالرمله ويعلاوي، قالوا لي باللي انسان خالوق. انا ما عاشرتوش ولا دصرتو، انسان باين بلي مربي، انسان الحمد لله. ما رانيش نزكي في روحي باش نطلب السماح، يقول لك باللي الناس باللي تقبتها ومن بعد تجي تطلب السماح. انا ما تقبتهاش، انا قلت واش صاري في البطولة تاعنا، سقساوني على المنشطات، واش رايك في المنشطات. انا قلت باللي هذه البطولة ماشي تاع منشطات باش تاكل المنشطات، وكما نقولوا اللي ياكل المنشطات راهو كبير ويعرف صلاحو، ماشي انا اللي نحاسبو، ماشي انا اللي ننتقدو. كاين كما نقولوا اللجنة اللي تتعامل مع هديه باش ينتقدوا العقبي ويحكموا عليه بالاعدام، وطايحين عليه ويطيحوا لي بيما ويطيحوا لي في les commentaires ويقولوا باللي راهي محرم عليك Alger ومحرم عليك بولوغين ومحرم عليك 5 juillet. انا نقولها ونعاود، انا وليد الحراش وتربيت في الحراش وكابر في الحراش، واللي يحب يسقسي يروح يسقسي ناس سطيف، ناس لوساندي، ناس بالعباس، ناس وهران. الحمد لله انايا قدري زين وعرضي زين، وانا انسان وليد فاميليا وخاطيني دعاوي الشر. انا وليد الحراش وما نعرفش هذه سيدي يحيى كيفاش دايرة. كاين اللي يقول لك باللي انت كافي وانت عيان وانت ماشي مليح وانت ماشي مليح. انا انسان نعرف روحي واش نسوى. انا كي تكون راضيين عليا والديا وراضيين عليا خاوتي، هذاك هو الصح. ونزيد نعاود نولي القضية تاع مرزوقي، خويا مرزوقي انت خويا وما يغلطوكش. وكاين بعض اللاعبين اللي داو حمله ضد العقبي وقالوا باللي انا غلط في حق مرزوقي. انا اللاعبين هذوما اللي انتقدوني يعرفوني واش نسوى وعاشروني في l'équipe nationale militaire ولا في l'équipe nationale olympique ولا في بلايص واحد اخرين، ولعبوا معايا في سطيف ولا لعبوا معايا في النهد ولا لعبوا معايا في بلعباس. انا انسان خالوق الحمد لله، خاطيني هادو الصوالح تاع ننتقد فلان ولا ننتقد فلان. لو كان جيت في الانتقاد انا هذه ماشي خدمتي، خدمة ال journaliste وخدمه الاذاعة وخدمه التلفزيون، من حقهم هذه خدمتهم. انا joueur نلتها بال terrain ونلتها بالمستقبل ديالي. انا ماشي راني هنا بنتقد بالليلي ولا ننتقد بوسعيد ولا ننتقد مرزوقي، هذا مكتوب وكما نقولوا ربي راه مسخر هذا المكتوب. انا ما رانيش هنا باش ننتقد مرزوقي. والانصار مولودية الجزائر كاين بعض الانصار، كاين الناس اللي فهموني وكاين اللي ما فهمونيش. انا ما رانيش اللي هنا باش ننتقد joueur تاعكم، راكم تمروا مرحلة فراغ، على بالي باللي راكم sur les nerfs. جات هذه القضية تاع العقبي، كاين اللي فرغ زعافو في العقبي، كاين اللي قال باللي العقبي ماشي مليح، كاين اللي كان صحابي معايا des amis اللي بعثوا لي les messages وطيحوا لي وخسروا لي، والحمد لله فهمت الوضعية تاعهم، راهم sur les nerfs. ان شاء الله تفهموا ال message تاع الجزائر تيفي. انا ما قلتش باللي هشام ماشي مرزوقي ماشي مليح، ما قلت مرزوقي تاع خيمات، ما قلت مرزوقي يروح يسهر، لخاطرش لو كان ولينا في هادو الانتقادات ولينا في هادو الصوالح، كاين بزاف صوالح لو كان يطردقوا في التلفزيون ولا يطردقوا في الفيديو ولا يطردقوا في الفيسبوك راح تولي بطوله كما نقول، نقدر نقول لك يحبسوا هذه البطولة على بعض اللاعبين اللي راهم ينتقدوا في العقبي ويقول لك باللي عقبي هضر في مرزوقي واستشفى في مرزوقي. خويا مرزوقي انا نوصل لك ال message، انت خويا وعلى بالي باللي انسان وليد فاميليا وزوالي، وانا ما حكمتش عليك وما قلتش باللي مرزوقي ماشي مليح. انا هضرت exemple بغيليزان ودرت exemple Alger، كنت قادر نعطي n'importe ولاية، mais الحمد لله انا صفيت ضميري وراني قلتها ونعاودها. هشام سمعنا هاد القضية صرات لك كنت تلعب في الاتحاد بن عباس، بعد المباراة جات مجموعة من الأنصار حاولت الاعتداء عليك، وتقدر توضح لنا القضية؟ Bon السلام عليكم. Message pour l'USMBA اتحاد بلعباس. ان شاء الله نتمنى لكم تطلعوا ان شاء الله. جوزت فيها des bons souvenirs، لا غالب المكتوب ما كتبليش باش نريح في بلعباس. الحمد لله انا ما كنت غير ضيف في اتحاد بلعباس. نوضح هذه القضية، لعبنا contre شلف، وين قال لك باللي عقبي خدم الماتش في رجليه. الحمد لله انا صافي مع ضميري وصافي مع ربي، وما نعرفش هادو الخدمات هادوما اللي راكم تهضروا عليهم n'importe quoi. انا كاين بعض الانصار اللي كنت مستهدف من بداية الموسم، مستهدف من جهتهم، وين كانوا قادرين يحوسوا غير على la petite bête باش ينتقدوا العقبي ويحوسوا يضربوا العقبي. انا ما قلتش اتحاد بالعباس ماشي ملاح، اتحاد بالعباس ناس كرامة، التاريخ تاعها يهضر عليها. وقلت بعض الانصار اللي كانوا حابين يشوهوا السمعة تاع هشام، انا ما قلتش بالعباس ماشي مليحة وما قلتش بالعباس فيها وفيها، الحمد لله. message pour l'USMBA واتحاد بالعباس وولاية بالعباس، ولاية كبيرة، راهي ولاية ماشي بلديه. نطلب منكم السماح ونطلب منكم السماح ونطلب منكم السماح، ما يغلطوكمش فيا. الحمد لله بعض الانصار اللي كانوا حابين يشوهوا السمعة تاعي، ماشي بالعباس اللي ماشي مليحة، بعض الانصار حبوا يشوهوا السمعة تاع بالعباس. في كل فرق كاين انصار ملاح ومشي ملاح. هي على كل حال، شوف انايا هما قال لك باللي عقبي انتقد بولاية بالعباس، انا ما انتقدتش ولاية بالعباس، انا هضرت بعض الانصار اللي كانوا حابين يشوهوا السمعة تاعي، وين دخلوا ال vestiaire، وين مناصر اقتحم ال vestiaire، وين جبد لي كما نقولوا سكين، وين كان سلاح ابيض، وين كان قادر يضربني. والحمد لله نشكر اللاعب غزالي اللي نقذني من هذا المناصر، واللي حبيتوا تعرفوا سقسوا اللاعب غزالي واش صرا في ال vestiaire. على كل حال كاين اللي يقول لك باللي ما وقفش معاك، لا لا، انا ما قلتش ما وقفوش معايا. الحمد لله في هذيك ال période اللي كنت عايشها في ال vestiaire لقيت روحي وحدي، ما لقيت حتى واحد ساندني. الحمد لله جازت على خير من الضربة هذيك وين écartيت اتحاد بالعباس، خفت على حياتي. الحمد لله كما نقول لك انا لا جا البالون ن risquer بحياتي، انا نقدر نحبس البالون وما يصراليش واش صاري لي. انا ما راني يهودي، ما راني عايش في تل ابيب، انا راني غير عربي مسلم كما كاع المسلمين، ما كاش اللي ما يغلطش. انا راني لاعب، اليوم راني هنا غدوه ما كاشني، اليوم راني نلعب غدوه ما نزيدش نلعب. كما نقول لك الانسان يخرج راسه مرفوع. وهذه la déclaration spéciale اتحاد بالعباس وولاية بالعباس، نقولها ونعاودها. سمحوا لي يا انصار اتحاد بالعباس، وسمحوا لي يا انصار اتحاد بالعباس ولاية بالعباس. نقولها ونعاودها، بعض الانصار حبوا يشوهوا اتحاد بالعباس، نقولها ونعاودها، سمحوا لي وسمحوا لي وسمحوا لي. التواصل الاجتماعي واحد الفيديو تاع بعض وسائل الاعلام اللي غلطت المناصرين وكبرت هذه القضية في قضية مرزوقي، واش تقولنا على هذه القضية؟ انا نقول واحد الحاجة، هي جميع واحد مظلوم يقول واحد الكلمة، حسبي الله ونعم الوكيل، حسبي الله ونعم الوكيل، حسبي الله ونعم الوكيل. اللي حب يشوه لي السمعة تاعي في البطولة الجزائرية، بعض الاعلاميين، بعض كيما نقولوا des pages اللي استغلوا هذه الفرصة واستغلوا باش la page تاعهم تزيد ويزيدوا les fans فيها، داروا طريقه غير مباشرة وين داروا الفيديو تاع العقبي باش يكونوا عندهم les fans بزاف و les commentaires بزاف باش تشيع هادو les pages هادوما. وبعد وسائل الاعلام اللي استغلوا هذه الفرصة، انا نقول لكم ما تكبروهاش. انا انسان بسيط، انسان الحمد لله مربي خالوق، الناس تعرفني على وتشهد عليا. بعض اللاعبين كل يشهدوا عليا بلي انا انسان ماشي تاع مشاكل، خاطيني المشاكل. وحسبي الله ونعم الوكيل اللي حب يشوه لي السمعة تاعي. ونطلب من كاع وسائل الاعلام ووسائل الاعلام تاع الفيسبوك ما يكثروش هاد الضجة هذه وما تكبرش، لخاطرش انا ما قتلتش ولا اقتحمت n'importe حاجة. انا ما هضرت لا على مرزوقي لا انصار les clubs تاع الجزائر. انا نقولها ونعاودها، الضجة هذه وهي قضية تاع دزاير تيفي والقضية تاع مرزوقي. انا ما نقول غير الخويا مرزوقي ما يديروهاش بيناتنا. انت يا خويا نعيط لك اليوم تعيط لي غدوه، انا ما استشفاش فيك، انت خدام وربي يعطيك الصبر وان شاء الله يسمحوا لك وتولي الميادين، وربي يعطيك الصبر وربي يعطيك الصبر. انا ما رانيش باش ننتقدك، وربي معاك وان شاء الله كما يقولوا ربي يفرجها عليك. هشام، كي راكم تحضروا المباراة المقبلة لمولودية وهران اللي غادي تلعب في بجاية أمام الموب؟ bon، السلام عليكم. التحضيرات راهي تجوز في احسن ظروف الحمد لله، راهي تبشر بالخير. اللاعبين كاع راهم هنايا، كاع راهم في ال terrain، كاع ما عندناش les absences à part عثماني ومويسي اللي راهم على اصابه. ان شاء الله كيما نقول لك ي reprendيو خاطرش نسحقوهم. حنا نطلبوا من الانصار تاعنا يوقفوا معانا ويصبروا علينا. خاطرش البطولة مازالها طويلة، ما راناش نلعبوا على ال maintien، حنا رانا نلعبوا على البوديوم، مازال مباراة قوية راهي تسنى فينا. حنا نطلبوا من الانصار تاعنا ما يحكموش علينا، على بالنا بلي نغلطوا ورانا نبخلوكم في ال terrain، ما راناش كيما نقولوا مفرحينكم كيما حب الخاطر، mais على بالي بلي les joueurs تاعنا ما راهمش يبخلوا، راهم يلعبوا بنيه صافيه، راهم يلعبوا ماشي على جال. كاين بعض الانصار يقول لك باللي راكو خالصين وتلعبوا على جال دراهم. حنا رانا خدامين، وكل واحد يحاسب نفسه، كل لاعب يحاسب نفسه واش يقدم في الميدان. حنا بربي ان شاء الله 25 joueurs، ونطلب من اللاعبين ونكونوا يد وحده، ونكونوا soudés، ونكونوا الادارة وحده، والانصار يتحدوا، هذوما les ultras هذوما ماذا بيا يكونوا يد وحده ان شاء الله، ما يكونوش مقسومين في الملعب. هذه فريق تاعهم، حنا ما رانا غير لاعبين، رانا نمثلوا هذا الفريق. ان شاء الله ما نبخلوش عليكم، راه يتسنى فينا ايام ماشي ساهل، او يتسنى فينا Coupe d'Afrique. ان شاء الله نديروا اليد في اليد باه نوقفوا على هذا الفريق ونخرجوه من هذه الازمه، و pourquoi pas ان شاء الله نديماريو ببجايه ان شاء الله الى حب ربي. ان شاء الله. هشام، الانصار كاع راهم يتساءلوا حول التعثرين اللي صراو في ملعب شهيد احمد زبانه، malgré l'équipe دارت préparation شابه في تونس. خسارة امام وفاق سطيف، وين كان العام اللي فات ال retour مولوديه وهران حققت الفوز هنا في ملعب زبانه، والتعادل امام شباب قسنطينه. ما سبب التعثرين في رايك؟ Bon، واش راح نقول انا، تعثرات هذا تاع سطيف وتاع شبيبة قسنطينه، الحمد لله انا نقول باللي وفاق سطيف لا يستهان به، وعنده لاعبين ممتازين ولاعبين شابين. على كل حال حنايا وين ادينا شوط اول contre وفاق سطيف في المستوى، وين كنا قادرين نقتلوا المباراة première mi-temps ب3 ولا 4-0، وين deuxième mi-temps كنا خارج الاطار، وين ما وظفناش كاع اللعب تاعنا، ولينا نلعبوا n'importe quoi. وين استغلوا les contres وفاق سطيف ولعبوا لنا على les contres، وجاتهم deux balles arrêtées، وين كان الموقع تاعنا ما كانش متحكم، mais المباراة جازت. نهضر على شبيبة قسنطينة، وين كنا ادينا مباراة كبيرة، قمنا بالواجب، وين اثر علينا شوية ضغط الانصار اللي من حقهم يزعفوا على الفريق تاعهم، وهذا الفريق تاعهم هما المسؤولين عن الفريق هذايا. نطلبوا منهم ان شاء الله، مازال les matchs، عندنا الموب، عندنا لياسما، عندنا CRB، مباراة قوية يتسنى فينا، ان شاء الله يوقفوا معنا ويطلعوا لنا ال moral. الانتقادات هذوما من حقكم تنتقدوا اللاعبين، ومن حقكم تهضروا على اللاعبين، ومن حقكم كأنا لاعب من حقكم تهضروا عليا ومن حقكم تنتقدوني. ما ان شاء الله كما يقولوا les joueurs اليد في اليد، ما نبخلوش عليكم ان شاء الله. وال départ ان شاء الله بمولودية بجايه، ورانا bien préparés، bien concentrés ان شاء الله باش نروح نديروا نتيجة ايجابيه، وصبروا على الفريق هذايا، وان شاء الله اليد في اليد، لخاطرش المباراة اللي تروح ما تعاودش تولي. حنا ماذا بينا من contre بجاية ان شاء الله تساندونا وتجوا لبجايه ان شاء الله باش نديروا نتيجة ايجابيه، خاطرش حافز لينا هذايا. وان شاء الله مباراة تاع لياسما نكونوا اليد في اليد، وخاطرش مباراة تاع لياسما راهي جاية وقتها، حنا نكونسونطري في المباراة تاع مولودية بجاية باش نروحوا نجيبوا نتيجة ايجابية ان شاء الله. هشام، كلمة أخيرة توجهها للجمهور وزوار موقع مولودية وهران ومتتبعي جريدة بولون. Bon، واش راح نقول انا؟ راح نقول message، نهضر على روحي انايا. على كل حال راني باخلكم في المستوى تاع العقبي، راهم مدبدب، خطره مليح خطره ماشي مليح. هذه كيما نقولوا لاعب راهو شوية pression، راهو عليه ضغوطات كبيره، من حقه يتحمل هذه la pression، راهو في فريق كبير. ان شاء الله يصبروا على هذا اللاعب. ونهضر على روحي، اللاعبين كيما نقول كل واحد يتحمل المسؤولية تاعو. انا ما راني غير كي ندخل terrain شمخ تريكو ونلعب بقلب ورب، ما رانيش نتحت les supporters باش يكتبوا عليا مليح، ما رانيش نتحت les supporters باش يحبوني. كيما نقولوا الميدان هو اللي يتكلم عليك. انا je préfère يصبروا عليا، ومازال نقدم مستويات مليحه، ما رانيش في ال niveau ديالي، خاطرش كنت في les clubs الاخرين كنت في مستوى جيد، وين راني باخل شوية انصار مولوديه الجزائر، مولوديه وهران. ان شاء الله يا ربي نعاود نولي المستوى تاعي، وان شاء الله يساندوني ونعاون هذا الفريق، ويصبروا على اللاعبين ويصبروا علينا، وان شاء الله يكون سند الاول للانصار مولوديه وهران. ان شاء الله يوقفوا معنا وربي معنا، وان شاء الله نديروا parcours شباب ونفرحوا في la fin saison ان شاء الله.